السلام عليكم ورحمة الله. في هاد ال tutoriel غادي نشوفو Dropbox اللي هي واحد l'application web كت sauvegarder les fichiers ديالك فيها، كتبارطاجيهم، كتعطيك 2 جيجا ونص ولا 3 جيجا. تخيات في 2008 و sécurisée 100%. هنا l'inscription غادي نمشي، انا déjà suis connecté. هنا هذا هو l'interface ديال Dropbox ديالك، تقدر تتعامل معاه directement في ال site ولا ت installer ال logiciel ديالهم في PC عندك. هنا كيف ما لاحظتوا كندير transférer، هنا nouveau dossier، وهنا بزاف ديال les outils. هنا الا بغيت نزيد في les mégas تيعطينا واحد 250 ميغا الا تبعت هاد les étapes هادو. دابا غادي نمشي ن installer ال setup ديال Dropbox. فاش كن installer تيعطيني واحد dossier، كنشوف انا l'emplacement ديالو فين، ولكن هو راه par internet، ماشي عندك في le disque dur ولا تياخذ لك واحد les gigas. دابا كمل l'installation. هنا تيقول لي واش déjà عندي واحد ال compte، غندير لي j'ai déjà. Suivant، غادي نعطيه اندر ندير ليه suivant. هنا عطاني 2 gigas. Suivant، installer، ندير ليه choisir un emplacement، par exemple فين خلاه، هنايا في mes documents ولا. OK، كيف ما شفتوا غتكون واحد le dossier هنايا. Suivant. كيف ما شفتوا هنا كيعطينا واحد le signe بالخضر بان راه ال fichier تلاح. دابا غادي نجرب، غادي نلوح Dropbox نيت هاد ال setup. كيف ما شفتوا غادي يكون بالزرق بان راه كي synchronise. نوريكم الطريقة كيفاش الا بغيت نتعامل direct من ال site بلا ما الا ما كانش عندي ال setup. هنا transférer، choisir، غنشوف l'emplacement، وهنا كنلوح ال fichier اللي بغيت في Dropbox، هو automatiquement كيمشي ليا ال dossier. ومع ال smartphone تتكون واحد méthode اللي تصاور اللي صورتيهم يتلاحوا automatiquement في ال Dropbox. وان شاء الله الرحمن الرحيم في ال tutoriel الجاي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى.